عندي 32. وبقيتي بايره. السلام عليكم. بعيدا عن المحتوى اللي كيقوم به هذا الشخص والمسمى بالفقيه، انا كنظن هاد الفيديوهات هادو هما اشارة للحكومة والمشرع خاصه، وخصهم يلتقطوا هاد الاشارة هادي. يعني انا بلاص ما نصعد ونصعب في الزواج وفي القوانين، خصني نشوف الارادة ديال الشعب، الارادة ديال المغربيات. المغربية ماشي حتى التيك توك كتبحث على الراجل، وهادو ماشي قاصرات، يعني تبارك الله نساء عاقلات ومستوى دراسي، وكاين اللي عايش في اوروبا وكيبحثوا على الزوج في التيك توك. اذا خص هاد التعديلات وهاد القوانين تكون منسجمه مع الارادة ديال المغاربة، يعني ماشي تكون منسجمه مع الارادة ديال صندوق النقد الدولي. وكذلك هذه رسالة للحركة النسوية، ان يعني مهما حاولتم تصعيد ذلك التقاطب ما بين الرجل والمراة، الا ان الواقع غير. وكنظن حتى الحركة النسوية خصها تدافع على هاد النساء، يعني ما يمكنش تكون حركة نسويه في المغرب تدافع عن يعني نساء اوروبيات الفكر والاصل والعرق.